السلام عليكم ومرحبا بكم. اللي كيشوفني اول مرة معكم امل، كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله بحول الله. الله يرحم امواتنا المسلمين والمسلمات كافة اجمعين. اليوم ان شاء الله عندي فيديو جديد، عندي شقق اللي هي واعرة، شقق رائعة. قبل من هادشي كامل كنبغي نرحب بالناس جداد لاول مرة انضموا قناتي. هذه قناة متنوعة، قناة خاصة بالعقار، التنازلات وكذلك الكراء والرهينه والشراء، وكذلك البقع الارضية والمحلات التجارية. مرحبا بكم والف الف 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 مرحبا. كنبغي نشكر الناس الجداد اللي اول مرة انضموا للقناة، كاينه لتحت s'abonner، نتمنى من كل قلبي ديروا لها abonner. والناس القدام كنبغي نقول لكم شكرا لكم بزاف، راني كنحماق عليكم نتوما في القلب، وشكرا لكم بزاف على وفائكم ليا، شكرا على les commentaires الغزالين، شكرا على ثقتكم فيا، وشكرا على اهتمامكم القناة بكم نتوما. انا كنزيد القدام. بسم الله على بركة الله. هذه الشقة الاولى، غادي نشارك معكم الشقة، كذلك السطح، كذلك الدروج، كذلك بزاف المعطيات غادي نعطيو لكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. تبعوني الله يخليكم والله يجزيكم بالخير من الاول حتى الاخر، وتفاعلوا معايا ب les likes وب les commentaires يكونوا زوينين باش دائما القناة ديالي تروج في اليوتيوب وتقترح على ناس اخرين. علاش لا؟ انت ولا انت خويا ولا اختي ما عندكمش غرض بالعقار، شاري مسك عليكم الله يسهل عليكم والله يزيدكم ان شاء الله. واحد اخر مسكين تا هو كيقلب على العقار، كيقلب على قد جيبو، كيقلب على بزاف الحوايج. donc الا ساعدتوني ب les likes، ساعدتوني ب les commentaires اللي هما مزيانين والمشاهدة الكاملة، راه la vidéo كيتقترح على ناس وحدين اخرين. هنايا كاين ال chambre الاول. هاد la chambre هادي دايرين ليها في عوض زليج، كيديروا زليج faux parquet. وهنايا كاين هاد البالكون اللي هو كبير. كذلك هنا كاينه واحد الاطلاله، هنا غتكون جرده. هادشي كاين في ال plan، هادشي اللي كنقول لكم كاين في ال plan، ماشي غير كنهضر. تما كاينه جرده اللي هي كبيرة غادي تكون من موراها غيكونوا deux projets راهم بادين فيهم. ال projet الاول ابتداء من 102، وال projet الثاني ابتداء من 82 متر. donc هاد الشقق هادو اولا هاد les projets كيتواجدوا في مدينة سلا. كذلك عندنا بقع ارضية ديال zone villa غزالين ما شاء الله، وبواحد الاثمنه اللي هي خطيرة ابتداء من 200 متر. كذلك عندنا محلات تجارية حتى هما شي حاجة اللي هي روعه، والثمن زعما بصراحة الثمن اللي هو مناسب. donc رقم القناة ديالي دائما كنحطو في صندوق الوصف. مرحبا بكم والف مرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، تواصل معايا في رقم القناة، وان شاء الله بحول الله نشوف داكشي اللي بغيتو وانا معكم ان شاء الله بحول الله. بحال قلت لكم هذه la chambre الاولى. هاد l'appartement هادي فيها 75 متر وكاينه 77 متر، هادو disponibles شهر 6 ان شاء الله بحول الله تاخذوا السويتات ديالكم. ومازال هادو ما كاملينش في la finition، بغيت غير نصور لكم وصافي، مازال ما كاملينش في la finition. هاد الشقة هادي 75 متر، فيها صالون اللي هو كبير، فيها deux balcons كبارين، وفيها douche و toilette بوحدهم، و la cuisine équipée. ضروري حنا عندنا la cuisine équipée. هذه la chambre الثانية، وكذلك فيها هاد البالكون هذا ما شاء الله. donc هاد الشقق كاملين اللي عندنا كيكون فيهم deux balcons، يعني بالكون في الكوزينه، بالكون في بيت الجلاس، وبالكون في بيت النعاس. وكاينين شقق وحدين اخرين بالكون في الكوزينة وبالكون في بيت النعاس. يعني مهم في الشقق كاملين حنا عندنا فيهم deux balcons، ماشي غير بالكون واحد، وكبارين هاد البالكويات. هنايا الصالون شوفوا تبارك الله قداش. هاد الشقق راه مازال ما كاملاش في la finition، دايرين ليهم القبص اللي هو simple، كيكون فيه ال LED وفيه les spots، donc شي حاجة اللي هي زوينة. وهنايا la cuisine بحال اللي كتشوفوا معايا، la cuisine ها هما يلا مازال بادين فيها. بحال اللي ذكرت لكم من قبل، la cuisine كتكون équipée، فيها ال galaxy في ال noir، وفيها la hotte، فيها الفران، وكذلك فيها plaque ديال البوطه، وكذلك فيها زليج في الحيط. وبالنسبة للدار كاملة فيها الصباغه ديال الخيال بحال اللي شفتوا معايا. و la cuisine équipée راكم عارفين راه كتكون مجهزة كاملة، كنخليو لكم غير البلاصة ديال الثلاجة لا غير. ها نتوما كتشوفوا كنخليو البلاصة ديال الثلاجة وكنديروا والفوق والتحت ال MDF، يعني البلاكارات الفوق والتحت كنخدموا بال MDF ذو جوده عالية، يعني شي حاجة للاتقان، ماشي البلاكار كتحطي فيه غير زلافه كيصدق الله يستر الغد ليه راه هو طايح. لا، عندنا الاتقان وعندنا كذلك الجودة. زليج بحال اللي شفتوا معايا كيشوفوا كيفاش داير. وهنايا دايرين la cuisine على شكل L بحال اللي قلت لكم، غيكون في ال galaxy في الكحل، وال MDF الفوق والتحت، و la hotte والبوطه، وكذلك الفران من النوعية الجيدة. هنا البيبان خلاص مازال ما ركبوهمش، ولكن البيبان واعرين صحاح ديال بصح. هنا غيكون واحد المراية كبيرة وغيكون واحد لافابو تما هكا ديال الضياف. وهذا هنايا الطواليط بوحديتها اعزكم الله. الزليج شوفوا فين واصل، وزليج غزال ماشي شي حاجة اللي هي عيانه ولا هذا. وكذلك هنايا الدوش حتى هو بوحديتو، وتا هو كله مزلج. وكان مول ال projet كيحرص على الجودة، كيحرص على الجودة والاتقان. اقسم بالله الا كيحرص على الجودة والاتقان، لحقاش حتى الاتقان علاش غنقول لكم، لحقاش كيشد الفلوس وكيبقى يدوزها في زليج. خص ديك الفلوس دوز كاملة في زليج، ماشي تبقى كتوحل في شي بلاصة. الا وحلات في شي بلاصة donc راه الزليجه ما قابطاش بلاصتها مزيان مع اختها. والله الا كيحيح عليهم، يعني كيبغي الخدمة تكون على احسن وجه، كيبغي داكشي يكون هو هذاك. هاد الشقة هادي فيها 75 متر، فيها douche و toilette، وفيها هاد ال séjour هذا الاول، وفيها صالون تبارك الله ما شاء الله. شوفوا قداش هنا راه التصوير ما عاطيش حقه. صالون تبارك الله اللي هو كبير، كاين داك petit séjour حتى هو، و deux chambres و la cuisine راكم شفتوها. هنايا كاين حداكم l'ascenseur بحال اللي شفتوا يعني. وهاد الاقامات هادو فيهم R+3، يعني غير 3 ديال الطبقات، وفيها la cave ديال الطوموبيلات بلاصتكم، وكذلك فيها الروبيني كيطلعوه لكم من الدار. وهاد الشقة اللي كنوريكم فيها 77 متر، هذه فيها 77 متر، donc عندنا 75 وعندنا 77، كذلك هذه فيها 77 متر. ان شاء الله la prochaine fois الفيديو الجاي ان شاء الله نحطها لكم، راه عندي مصوره مقاده مجهزة، خصني غير نمونطي لكم الفيديو ونحطو لكم ان شاء الله. انا غير ما كنبغيش نتعطل عليكم بزاف. وكان ال couloir كله هذا بالرخام في الباج. هنا راه غير حيت هما دايرين له واحد الكولا باش ما يتوسخش لهم الرخام. وهنايا غادي تطلعوا معايا ان شاء الله نوريكم deuxième étage و troisième étage، وكذلك نوريكم السطح. كنتمنى من كل قلبي تفاعلوا معايا ب les likes، الله يجزيكم بالخير، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. تعاونوا معنا حتى حنايا، راه كنديروا مجهود، راه ماشي ساهل هذا المجهود هذا. donc ما كنحتاجوش منكم شي حاجة اللي هي ما كايناش كاع. donc غير les likes، يديكم كتبرك على les likes. علاش لا؟ واللي ما مفعلش الجرس وما مابونيش معايا، كاينه تحت s'abonner بالحمر، ديروا لها abonner كتولي، وديروا لها تفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ديالي. هنايا deuxième étage، ها نتوما كتشوفوا الاشغال راها خدامه ما شاء الله. donc مادام قلنا لكم le mois 6 والا le mois 6 ان شاء الله تاخذوا السويرتات ديالكم. donc صافي راه بقاو غير شي حاجة اللي هي خفيفة، وباقا الصباغه كيخليوها هي الاخر باش تبقى نقيقيه وتبقى زوينة، ما تضرب الحيط، ما يتجرح، ما حتى حاجة. هاد الشقق هادو كيتواجدوا في مدينة سلا، في طريق قنيطره، ماشي قنيطره، في طريق قنيطره في الاخر ديال سعيد حجي. حيت بعض المرات كنقول طريق قنيطره كيكتبوا لي الناس في les commentaires ولا كيدخلوا عندي الواتساب: اختي عافاك راه حنا ما بغيناش قنيطره، شوفي لينا سلا. هادي راه ماشي سلا، ماشي قنيطره، هادي راها سلا، غير طريق قنيطره، يعني قريبه تقريبا لمدرسة البوليس، يعني في الاخر ديال سعيد حجي. شقق اللي هما واعرين، كاينين 75 متر و 77 متر، راهم disponibles، ما بقاش فيهم بزاف بصراحه، بقاو شقق اللي هي محدودة بزاف كاع، وفيهم غير R+3، يعني غير ثلاثة ديال الطبقات، فيهم l'ascenseur وفيهم بلاصتكم ديال الكراج ديال الطوموبيلات. كيطلعوا لكم الروبيني من داركم للسطح comme quoi هكا في عيد الكبير، ولا اللي بغى يصبن شي زربيه ولا شي حاجة وهذا. وفيها خلاص l'ascenseur بحال اللي قلت لكم، وفيها l'appartement ديال ال concierge. هذيك ان شاء الله بحول الله ملي يولي syndic غادي يكريوها ويبقاو هي يصلحوا بها العماره، يعني فلوسها غادي يبقاو يزيدوا في الاصلاح ديال العماره. شوفوا هاد الكولا هادي راه هما دايرينها باش داك الرخام ما يخسرش ليهم منين يساليو البناية. راه صافي هما ديك الساعة كيحيدو، كيبقى الرخام تبارك الله كتشوفوا في وجهكم مرايه، عرفتي غزال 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 في الباج. هادو الدروج اللي طالعين للسطح، طلعت نوريكم حتى السطح، وكاين l'ascenseur كيطلع حتى للسطح، كيهبط la cave و même temps كيطلع حتى للسطح. شوفوا تبارك الله السطح كيفاش داير كبير متيسع، راه باقي هادشي كلشي ما كاملش في la finition. كنزيد ناكد عليكم الشقق كاملين والسطح راه باقي ما كاملينش في la finition، باقي الخيال، باقي الرخام، باقي المهم بزاف بزاف، باقي بزاف. ولكن ان شاء الله راه ما بقاش بزاف، بقى غير مهم شويه، ما بقاش زعما داكشي اللي هو كثير، لحقاش البنية وداكشي هو اللي كيكون صعيب. donc بقى غير la finition، بقى غير داكشي، راه الحمد لله راهم غاديين مع الدراري الله يعاونهم. شوفوا السطح ما شاء الله قداش، والناس قلالين. كاينين الناس تبارك الله اللي ساكنين في الخارج، وكاينين الناس اللي ساكنين في المغرب ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم، ناس في المستوى، راقيين تفكيرا وعقليا، وتبارك الله ما شاء الله عليهم، ذو اخلاق عالية جدا. donc الناس اللي غيسكنوا معاهم راكم مرضيين، والله العلي العظيم راكم مرضيين. هنا كنزيد نوريكم deux projets راهما تابعين لينا. ال projet الاول ابتداء من 102 المترو، وال projet الثاني ابتداء من 82 مترو، وهذا الشيء كامل داخل فيه 7 المليون ديال الدعم. لا هذا ال projet اللي انا فيه دابا اللي ما بين 75 مترو 77 مترو، لا ال projet الثاني، لا ال projet الثالث، لا ال projet اللي مازال ان شاء الله مازال غيعاودوا يلونسيو. هادشي كلشي داخل فيه 7 المليون ديال الدعم. غتقولوا لي الثمن امل شحال؟ هادي في سلا، في طريق نيطره، جات تقريبا حدا مدرسه البوليس تقريبا. الثمن اللي هو 8300 درهم المترو، قابله للنقاش واحد شوية ماشي بزاف. رقم القناة ديالي دائما كيكون في صندوق الوصف. مرحبا بكم والف مرحبا. اي واحد بغى شي حاجة يتواصل معايا على الخاص، نعطيه نزيد نفسر له اكثر ونعطيه زعما داكشي كامل، سواء داكشي ديال ال notaire، سواء كيفاش تستافدوا من الدعم، حيت عندنا ال notaire خاص بينا، هو اللي كيسجلكم في هادشي ديال الدعم، وهو اللي كيتكلف لكم بالاجراءات كاملة. نتوما ما كتقيدوا لا في منصه، ما كتستناو لا جواب لا والو، كاين notaire هو اللي كيتكلف بهادشي كامل. نتمنى من كل قلبي انني نكون جاوبتكم على بزاف الاسئله. كنزيد ناكد ان الدعم كيستحقوا الناس اللي ما عندهمش الملك. شنو هو الملك؟ ماشي غير السكن، ما يكونش عنده محل تجاري، ما يكونش عنده ارض مجهزه، يعني ما يكونش داكشي في التسجيل في المحافظه، داكشي باش يدوز لكم هاد 7 المليون ديال الدعم. مازال عندي شقق اللي هما واعرين حتى هما فيهم 7 المليون ديال الدعم. عندي محلات تجارية وعندي بقع ارضيه، سواء بقع اللي هو R+2، سواء البقع اللي هو R+3، سواء البقع اللي عندي ديال zone villa. donc شي حاجة اللي هي واعرة بزاف بزاف بزاف. كذلك عندي شقق اللي هي في المستوى. نتمنى من كل قلبي la vidéo يكون عجبكم، نتمنى ما نكونش طولت عليكم، نتمنى ما نكونش زربت عليكم في الهضرة بزاف، لحقاش ما بغيتش نطول la vidéo. بركة من بين 10 دقائق حتى 12 دقيقه، الله يجعل شي بركه. رمضان مبارك سعيد مرة اخرى. نتمنى من كل قلبي تفاعلوا معايا ب les likes وتبارطاجيو القناه، مشاهده كامله، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. وشكرا لكم بزاف، وشكرا على les commentaires ديال اخر فيديو حطيت لكم. نتمنى من كل قلبي نكون عند حسن الظن ديالكم. كنحماق عليكم، كنحماق عليكم. شكرا لكم بزاف، صحة فطوركم.